السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا في les vidéos اللي فاتوا جوج دروس الاولين اللي هما des exemples à quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne، والدرس الثاني اللي كنا هضرنا فيه على les atomes et les ions avec les exercices ديالو، اليوم غادي نهضروا على l'oxydation ديال les métaux. ولكن قبل غنديروا واحد ال rappel. قلنا بلي l'objet تيتكون ليا مناش؟ تيتكون من la matière، وكنا la matière قسمناها ثلاثة ديال les familles. ال famille الاولى اللي هي le verre، ال famille الثانية اللي هي les métaux، وال famille الثالثة اش كنا هضرنا؟ على la matière organique. وهاد les métaux اش كنا قلنا عليهم؟ كنا قلنا راه بزاف ديال les métaux كاينين. الدرس الثالث عنده علاقة مع هاد les métaux هادو، من بيناتهم ال fer، ال cuivre، l'aluminium et cetera، الزنك، ال plomb et cetera. donc اليوم غادي نشوفوا l'oxydation ديال les métaux. حنا بطبيعة الحال ما غاديش نشوفوا كاع هاد les métaux هادو اللي تشوفوا فيهم هنا، غنشوفوا جوج. donc l'oxydation c'est un phénomène، واحد الظاهرة اللي تتوقع ليا الحديد اللي هو le fer، وتتوقع ليا l'aluminium. donc باش نقدروا نفهموا الظاهرة ديال l'oxydation اش غادي نديروا؟ غنديروا واحد l'exemple. par exemple ملي تمشي عند ال droguerie مثلا، تتشري واحد السلسله، l'état الاول ديالها ولا l'état initial، في الحالة الاولى منين يلاه تتشري من عند ال droguerie، تطلع حتى تكون بهاد la couleur غادي شفتوها. après واحد المدة تتلاحظ ان هذيك la couleur ديالها تبدلات، ما بقاتش هكا، ولات بهذا الشكل هذا. donc هذاك le passage من هنا لهنا تتسمى l'oxydation. l'oxydation ديالاش؟ de fer. و c'est la même chose بالنسبة للالومنيوم، حتى هو تتوقع l'oxydation ديال l'aluminium. donc بالنسبة للحديد تيكون عندي في هاد l'état منين تيكون جديد، منين تدوز واحد المدة عليه تيتحول لهاد l'état هذا. واش كنا تنقولوا بالعربيه؟ تنقولوا بلي راه هو الصدأ. donc باش يدوز ليا من هاد l'état لهاد l'état هذا، خاصني ضروري شي حوايج اللي هما تيخليوه يدوز من هاد l'état لهاد l'état. donc هنايا قال لك le fer est en contact avec l'air et l'eau. يعني الا كان عندي الحديد، هاد الحديد هذا كان عندي مع en contact متقارب مع l'air اللي هو الهواء، ياك، avec l'eau اللي هو الماء، تيوقع عليه هاد الظاهرة دي ديال l'oxydation، ou plus simplement l'air humide. يعني اش تيوقع عندي انايا؟ ال bilan اش تيوقع عندي؟ تيكون عندي le fer، هاد le fer هو الحديد، soit في الباب soit في الشرجم et cetera. donc هاد الحديد هذا تيتلاقى ليا مع l'air. l'air بالضبط اش كاين في l'air؟ soit l'air humide soit l'air هنايا تيكون فيه le dioxygène، هو اللي تنستنشقو اللي هو O2. donc تيتلاقى ليا الحديد مع le dioxygène وتيعطيوني oxyde de fer 3. هاد l'oxyde de fer 3 هو هاد الصدا هذا اللي تتشوف فيه، يا اما تنسميه l'oxyde de fer 3 يا اما تنسميه la rouille. la rouille وبالعربيه la rouille هو الصدأ. donc كيفاش تتكون عندي انا الصدأ؟ تيكون عندي الحديد تيتلاقى ليا مع le dioxygène. فين كاين هاد le dioxygène؟ كاين في l'air، وتيعطيني oxyde de fer 3. هذا تيتسمى le bilan. عقل، الا قال لك الاستاذ عطيني le bilan هكا غتكتبوا بالحروف. الا قال لك عطيني l'équation chimique، l'équation chimique اش يوقع عندي؟ ال fer هو Fe، ترمز ليه ب Fe، l'atome ديالو هي Fe، زائد le dioxygène ترمزو ليه ب O2، تيعطيني هاد الشيء هذا Fe2O3. عقل على هادي، تتسمى l'équation ولا la réaction chimique، soit l'équation chimique soit la réaction chimique. ال fer بتواجد O2 تتعطيك Fe2O3. هذا هي ال formule، تنسميها ال formule chimique ديال من؟ d'oxyde de fer 3 ولا ديال ال formule chimique ديال la rouille. هذه هي الصيغة ديال la rouille ولا ال formule chimique ديال la rouille. ورد البال الله يرحم لك الوالدين، منين تكتب هاد l'équation هكا غتجي لهنا غدير 4 3 2 باش توازن المعادله. شحال عندك ديال الحديد دابا هنا؟ 4. شحال عندك هنا؟ جوج في جوج هي 4. شحال عندك ديال الاكسجين هنا؟ 3 في جوج اللي هي 6. وشحال عندك هنا؟ جوج. في 3 اللي هي 6. Donc المعادلة ديالي متوازنه. اش خاصني نعرف انا؟ خاصني نعرف هاد الصدأ هذا، هاد الصدأ اللي هو la rouille ولا oxyde de fer 3، مع المدة تيدير ليا واحد الحاجة اللي تتسمى la corrosion، اللي هو بالعربية التآكل. يعني مع المدة تيوقع ليا ce qu'on appelle la corrosion. هاد الصدا هذا الا بقى تجمع ليا على الحديد بزاف، تتوقع ليا la corrosion، تيبدا داك الحديد يتفرتت. Donc تنقولوا بلي la rouille، تنقولوا بلي هاد la rouille هادي favorise la corrosion. La rouille favorise la corrosion، يعني بسبب la rouille تيوقع عندي la corrosion، تيبدا الحديد يتكال، تتي يرشا، تيرشا و تي صافي ما تيبقاش الخصائص ديالو، تيكون قاصح وسميتو ما تتبقاش. وخاصك تعرف واحد القضيه، باللي راه هاد oxyde de fer 3 ولا هاد l'oxyde de fer 3 ولا هاد la rouille هذا، خاصك تعرف عنده خصائص ديالو. من الخصائص ديالو ان la couleur ديالو بعدا marron. عقلو، la couleur ديالو كي دايره؟ Marron، بحال ال marron، راكم عارفين ال marron كي داير. ثاني حاجه، poreux، مثقب، تيكونوا فيه des pores، تيكونوا فيه واحد الثقابي، يعني تيدوز البرد، تيدوز بزاف د الحوايج. ثالث حاجه، imperméable. هذا هو عكس imperméable. Imperméable يعني منفذ للسوائل والغازات، imperméable aux liquides et aux fluides. Donc اش خاصك تعرف؟ الحديد en contact مع l'air والماء، تيكون الهواء والماء، لحقاش الماء تيتسمى un accélérateur، تيسرع ليا العمليه، ولا l'air humide ولا الهواء الرطب. اش تيوقع عندي منين تتلاقى ليا الحديد مع الهواء الرطب؟ تيعطيني هاد l'oxyde de fer 3 اللي تنسميه la rouille. يعني العملية ديال الصدا راه هي l'oxydation de fer، صافي. بالنسبة لهنايا، c'est la même chose بالنسبة ل l'aluminium. L'aluminium اش تيوقع؟ بعدا واحد القضيه، سمحوا لي، باش انا الظاهرة ديال l'oxydation ديال le fer ما توقعش عندي، باش هاد الصدا هذا ما يتكونش عندي ولا ما توقعش عندي هاد l'étape ديال la corrosion. دابا هاد la corrosion دابا باش ما يوقعش عندي، تنديرو واحد les outils de protection. هاد la protection باش تتكون؟ هاد la protection تتكون بزاف ديال الحوايج، انا غنكتبهم لكم هنا. اول حاجة هي la peinture. داكشي علاش مالين داركم تيصبغوا سميتو البيبان. علاش تيصبغوا البيبان؟ باش داك الحديد اللي شريتيه بهذا الشكل هذا ماشي مع المدة عاوتاني غيتلاقى مع l'air، ما يتلاقى مع الهواء ويتلاقى مع الماء وتحول ليه الصدا ويجيه الصدا. لحقاش من ورا ما غيجي الصدا غتجي la corrosion، غادي يبدا يتفرتت داك الباب. داكشي علاش نديروا ليه la peinture. من ورا la peinture، هذه هي la méthode الاولى، la peinture. كاين عاوتاني تنديرو on ajouter l'huile، les huiles، تنديرو ليه الزيت. داكشي علاش الطوموبيلات والماطر تنديرو فيهم الزيت ولا تنديرو فيهم la graisse ou la graisse. تنديرو فيهم la graisse، بلاتي، l'huile هنايا ولا ال graisse. علاش تنديرو فيهم la graisse؟ تنديرو فيهم la graisse ولا الزيت باش ما يديروش سميتو، باش منين نديرو la graisse والزيت ما يتصداش. داكشي علاش في الطوموبيل ديالك تيقول لك ضروري دير الزيت باش ما تكولاش. علاش ما تكولاش؟ باش ما يتكونش فيها الصدا ويوقع لك المشكل، صافي. عاد باش عاوتاني الجانب ديال الاحتكاك، ثالث حاجة نقدروا نديروها، انا غنكتبها هنايا في ال protection. ثالث حاجة نقدروا نديرو في ال protection، المهم الاولى انا قلتها لكم، ال peinture، انا عاود نكتبهم هنا ما باينينش. ثاني حاجة اش قلنا؟ تنديرو يا اما les huiles، الزيوت، ولا تنديرو la graisse. ثالث حاجة تنديروها هي l'alliage، alliage ديالاش؟ Des métaux، ديال النيكل وال chrome et de chrome. منين تنشد النيكل وال chrome نخلطهم، هما تيعطوني داك l'inox. تسمعوا دوك المقالي ديال l'inox وداكشي ديال l'inox، راه مقادين من النيكل وال chrome، ما تيتصداش داك l'inox. Donc الا درنا هاد l'alliage هذا، ها alliage ديال les métaux، ما تيتصداش. بحال مثلا تتشوفوا دوك لونغارات ديال الشارع. تيدوز عليهم الماء ديال الشتاء، الماء ديال التصبال، الماء ديال التجفاف، وما تيتصداوش. والباب ديالكم نتوما من التحت عاد تدوز عليه واحد المدة en présence ديال l'eau، تيوقع ليه، تيتلاقى مع الماء وتيتلاقى مع الهواء، تيتصدى بالزربه. ودوك لونغارات ما تيتصداوش لحقاش تنديروا لهم alliage، تنخلطوا فيهم شي معادن، صافي. donc هادشي هذا اللي كاين بالنسبة للالومنيوم. غنشوفوا هاد الالومنيوم حتى هو تتوقع عليه نفس l'étape. هادشي وقع عليه، تيتشري بهاد ال forme هادي، تدوز واحد المدة وتيبدا la couleur ديالو، شتيها بحال تتبهات، بحال تيولي noir، شفتوه؟ donc هنايا تيكون gris، ولكن مع المدة شوف كي تيدير، تيولي بحال كحل شويه. donc هنا شتي وقع عندي؟ انا تيكون عندي الالومنيوم، هاد الالومنيوم تيتلاقى ليا مع O2 اللي كاين في l'air وتيعطينا شني؟ Al2O3. Donc تنديرو هنا 4 3 2، الا نسيتيها راه ضعتي. Donc هذا الشيء تسمى oxyde d'aluminium ولا تنسميه l'oxyde d'aluminium ولا تنسميه alumine، يا اما l'oxyde d'aluminium يا اما l'alumine. هذه بالنسبة لل réaction chimique، صافي. وبالنسبة لل bilan، انا نكتبو لكم هنا. بالنسبة اللي قال لك عطيني ال bilan de la réaction، اش غدير لي؟ غدير لي الومنيوم زائد dioxygène تعطيني oxyde d'aluminium. هنا الطبقة اللي تكونت ليا كي دايره؟ قلنا marron، poreux، imperméable. اسمحوا لي، هنا راه perméable ماشي imperméable، perméable. Donc هنايا شنو الطبقة اللي تتكون ليا؟ الطبقة اللي تتكون هنا ولا هاد الطبقة هادي شنو دايره؟ هاد الطبقة grise اول حاجه، ثاني حاجة imperméable غير منفذه، imperméable غير منفذه للسوائل والغازات. هنا راه غلطت، هادي راه un ماشي imperméable، perméable تدوز، هنا imperméable. Donc هادشي اللي تعرف عليها. بالنسبة لهاد القضية دي ديال هاد التجربة دي كيفاش يبينوا لكم باللي الحديد تيتصدى، غنديرها لكم هنايا. ها هنا شنو تيوقع عندك؟ جا هو يدير لنا 4 ديال les tubes. Le tube الاول لاح فيه واحد المسمار ديال الحديد، هذا راه clou en fer، ياك؟ هو يدير فيه، دار المسمار لاحو في الماء، هو يدير الطبقة ديال l'huile ديال الزيت. علاش دار هاد الزيت هادي؟ باش ما يدخلش l'air، باش يمنع l'air ما يدخلش، l'air ما يدخلش لهنايا اللي فيه بطبيعة الحال شكون هو؟ هو O2. ما بغاش O2 يدخل لهنا، داكشي علاش دار les huiles. عرفتوا مثلا مطيشه، مثلا تتكون مطيشه عندكم في الدار، تتجي الوالدة تتهز منها شوية وتتخوي الزيت. علاش تتخوي الزيت؟ باش ديك مطيشه ما يدخلش ليها البرد وتخسر. شكون هو البرد؟ هو O2. Donc تا مطيشه راه تتوقع عليها بحال le phénomène d'oxydation، تتاكسيدا. داكشي علاش منين الوالدة تتهز من داك الحك تدير فوقو الزيت باش ديك الزيت ما يدخلش، باش ديك الزيت ما تخليش الهواء يدخل. Voilà. Donc هنايا درنا هاد le tube هذا ودرنا الزيت هنا باش ما تدخلش ليا O2. هنا هذا خليناه مع l'air نيشان، يعني مع الهواء نيشان اللي هو O2. وهنا درنا l'air وزدنا عليه الماء، هذا بالعكس، هذا l'air اللي هو O2 وزدنا عليه l'eau salée، الماء المالح. بالنسبة لهنايا درنا l'air ودرنا ليه l'eau ديال الروبيني عادي. وهنايا l'air sec، sec هو زعما بحال جاف، الهواء الجاف، بحال ال présence ديال O2 تيكون قليل فيه. وباش ناكد انا على ال présence ديال، باش ناكد بلي هاد l'air sec، هنا شنو تنديرو؟ تنديرو ال chlorure de calcium anhydre. هذا تيدير لنا سميتو كينشف لنا الهواء، ما تيخليش الرطوبة كاينه، هذا ما تيخليش الرطوبة تكون. Donc après quelques jours اشنو وقع عندي هنا؟ الا رديتو البال شوفوا هذا، ها هاد le tube D هو هذا، D هو هذا اللي فيه الزيت، ما تصداش المسمار. هو علاش ما تصداش؟ لحقاش هذوك les huiles راه c'est un outil de protection. هاد les huiles هادي راه outil de protection، حنا قلناها هنايا، ها هي شتا les huiles تنزيدوهم. Donc راه c'est un outil de protection، ما تتخليش ليا الهواء فين يدخل عندي للمسمار. داكشي علاش ما كاينش الهواء، ما كايناش هاد la réaction ديال ال fer. غيتلاقى مع O2، غتعطيك Fe2O3 اللي هي 4 3 2. هنايا ما كاينش هذا، donc ال réaction ما غاديش توقع. ها هي الاولى. ثاني حاجه، لا رديتو البال، هنايا في le type numéro C كاين الصدا، وفي le type numéro B عفوا كاين الصدا، ولكن B الصدا فيه قل من C. هنا لا رديتو البال، هذا سميتو هاد ال C، هذا هاد l'eau salée تيعطيني الصدا اكثر من l'eau العادي، اكثر من l'eau ديال الروبيني ولا l'eau douce. هادشي تنقدروا نقولوا بلي هاد l'eau salée c'est un accélérateur، مسرع، تيسرع لي هاد العملية بزاف. بسبب هاد l'eau salée كاين تيوقع عندي الصدا بزاف. داكشي علاش الحديد في المناطق اللي الساحلية اللي فيهم البحر ما بقاوش تيعتمدوا عليه الناس، ولاو تيعتمدوا على الالومنيوم، لحقاش الالومنيوم ملي تتوقع عليه l'oxydation ما تيزيد يقسح، تيعطيني واحد la couche imperméable قاصحه. Par contre الحديد ملي تتوقع عليه l'oxydation تيعطيني واحد la couche perméable، fragile، poreux، يعني بالزربه تيتفرت، تيولي يوقع عليه la corrosion. داكشي علاش الناس في المناطق الساحلية اللي فيهم الهواء الرطب، l'air humide، وفيهم l'eau salée، مابقاوش يعتمدوا على الحديد. شوفوا الحديد كيتصدى هنا. هنا بالنسبة l'eau تا هو تصدى ولكن ماشي بزاف، وبالنسبة لهذا شوف ما تصداش. علاش؟ لحقاش عندي l'air كيدير sec، عندي الهواء ناشف، يعني ال présence ديال O2 قليل. داكشي علاش la réaction ما غاديش توقع. Donc merci pour votre attention، à la prochaine vidéo ان شاء الله اللي غنديرو فيه des exercices ديال هاد الدرس هذا.